مهلا يا محمد. هل تعرف كيف كان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يشرب الماء؟ طريقة شرب الماء؟ يا أخي، أنا عطشان جدا وأريد أن أشرب فقط. هل هناك طريقة خاصة؟ نعم طبعا، إذا شربنا الماء على السنة سننال الأجر والثواب، وهو مفيد لصحتنا أيضا. تعال أعلمك سنن شرب الماء 6. نعم يا أخي، أخبرني بها. السنة الأولى هي أن نشرب الماء دائما بيد اليمنى. هذا سهل جدا. وما هي الثانية؟ السنة الثانية هي أن نشرب الماء جالسا، لقد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشرب واقفا. حسنا، لقد جلست. وما هي الثالثة؟ السنة الثالثة هي أن تقول بسم الله قبل الشرب. بسم الله الرحمن الرحيم. هل لي أن نشرب الآن؟ لحظة، السنة الرابعة هي شرب الماء في 3 أنفاس، لا تشرب الكوب كله مرة واحدة. كيف ب3 أنفاس؟ يعني اشرب قليلا ثم أبعد الكوب عن فمك، تنفس ثم اشرب الثانية ثم الثالثة. أما الخامسة هي النظر في الإناء قبل الشرب للتأكيد من النظافة. فهمت يا أخي. وما هي السنة الأخيرة؟ السنة السادسة هي شكر الله بعد الانتهاء، نقول الحمد لله. سبحان الله، هذه آداب جميلة جدا. يعني الذي يشرب الماء فيقول بسم الله، وينظر في الكوب، ويشرب الماء في 3 أنفاس، ثم يقول الحمد لله. أحسنت يا محمد، الآن تعلمت سنن شرب الماء كلها. شكرا لك يا أخي، سأشرب الماء بهذه الطريقة دائما إن شاء الله.